سبحان الله، راه كاين واحد النوع ديال البشر واخا دير فيه الخير وما كيقرش فيه، وهذا الشيء اللي واقع مع علال القادوس. علال القادوس جا عند الياس، قال له الياس اجي، عطاه 1,040,000 ريال وشرى له triporteur. غير هو ما عندوش permis، كي غيدير هذا؟ غادي يسوق داك الموتور وما عندوش permis. سير دير permis، قال له الياس سير دير permis، قرا permis واجي وجيب معاك permis وغادي نعطيوك triporteur. سير اخويا علال انت دوز permis واجي دير triporteur، ماشي تبقى تمشي اللي تلاقيتي معاه تبقى تشكي وتبكي عليه. تلاقى مع الميلودي بقى تيشكي عليه ويبكي عليه، تيقول له راه ما عطانيش triporteur، راه غير تيكذب عليا. خويا وكا كنتي انت ما طماعش علال القادوس، انت اللي سبب هاد المشاكل، انت اللي درتي الفتنة ما بين هاد جوج الناس. وكا كنتي انت علال القادوس كتقنع غادي يعطيك 1,040,000 ريال، تقول لهم الله يكثر خير وداك السيد عطاني 1,040,000 ريال، الموتور vrai راه شراه ليا ها الساروت ها، ولكن راه قال لي خصني ندوز permis. وسير دوز permis واجي دير الموتور وتكون كتقنع. عطاك 1,040,000 ريال، كون كتقنع شوية، ما تكونش كرش كبيرة وما ديرش الفتنة ما بين جوج الناس. اصاحبي غادي كدير الفتنة اصاحبي ما بين الميلودي والياس، سبان ونايضه بيناتهم سبان وتعراق والوالدين. الله يدير الخير. والله الا كاين واحد النوع راه ما ينفعش دير فيه الخير، كاين واحد النوع واخا يكون فهمتيني محتاج دير فيه الخير، سبحان الله كيتقلب عليك بالشر. وهادشي اللي وقع مع علال القادوس.